دونك السلام عليكم. نتمنى انكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك اليوم غادي نديروا لا كوريكسيون تاع لا فاريونت اللي كنت ديجا صيفط لكم، فاريونت 15 اكزامان دو فورماسيون سيسيون 2017-2018. ولكن بغيت نقول لكم انه ولا من ضروري اي واحد خصو ياكتيفي الكونت ديالو اوفيس 365، حقاش نورمالمون اوفيس 365 غادي تولي هي البلاتفورم اللي غنبقاو نديرو فيها لا فورماسيون ا ديستونس. و حقاش نورمالمون غادي نبقاو نخدمو واحد لابليكاسيون تمايا اللي سميتها تيمز، وهاد تيمز هاد لابليكاسيون زوينه بزاف وغادي تسهل لنا بزاف ديال الامور. دونك قلتوا بانكم ما عندكمش الكونت ديالكم لي بسودو والمود باس، راه الاداره صيفطات لي كاع لا ليست اللي فيهم لا ليست نتاع لي بسودو والمود باس. دونك اللي عنده شي مشكل اللي ما عندوش نقدو يقولها لي باش نصيفط له المود باس ديالو والبسودو. دونك غندوزو لا كوريكسيون. دونك شنو عطينا في هاد لا فاريونت؟ لا فاريونت عطينا le cahier de charge d'un procédé industriel est donné par le graphe 7 partie commande suivant. Donc le graphe 7 est قدامكم. La première question, c'est compléter le tableau en déterminer les équations d'activation et de désactivation de chaque étape. Donc هذا الطابلو هذا غادي نخرجوا فيه l'équation d'activation, l'équation de désactivation de chaque étape. Donc on va voir ça. نجاوبوا على la première question. C'est-à-dire la première question, c'est de remplir ce tableau avec l'équation d'activation, les équations d'activation et les équations de désactivation pour chaque étape. اللي كاين هنا وخصكم تردوا معايا البال هنا مزيان، حقاش هاد لا فاريونت راه كاين فاريونت سبيسيال اللي فيها واحد لاستيوس، مهم هنا، حقاش نورمالمون كاع هذوك كاع لي ريبونس ديالكم راهما خطا، كاع لي ريبونس اللي صيفطوا لي راهما خطا. اذا لا جاتكم هاد لا فاريونت بحال هاد الفاريونت وجاتكم في اكزامان دو فورماسيون، اذا راه كلكم عندكم الاجوبه خطا. علاش؟ حقاش هنا كاين واحد لاستيوس، خصكم تردوا له البال مزيان. دونك خصنا نشوفوا هاد لاستيوس فين كاين. دونك غادي نبداو l'étape 1. Donc pour activer l'étape 1, l'étape initiale, c'est-à-dire c'est qu'on a l'initialisation, les conditions initiales, ou l'étape de c'est-à-dire x4, et la réciprocité D soit vraie, x4 et D. Donc là, ما كاين مشكل. عندي pour désactiver 1 خصها تكون عندي étape 2 active, c'est-à-dire x2. L'étape 2, pour activer l'étape 2, شحال عندي هنايا من les étapes précédentes. عندي ال 1 وعندي 3. عندي ال 1 c'est-à-dire ça تكون عندي x1 active et la réciprocité et que la réciprocité هذه تاع اللي قبل منها d par cycle fois a soit vrai. Donc x1 d par cycle et A. ou كاين عندي واحد ليطاب قبل منها حتى هي لا كنا غاديين في هذا لو شومان تاع كراسات عندي راه شكون اللي قبل من الدو راه 3. دونك ou 3 x3 et la réciprocité C bar soit vraie. Pour désactiver 2, je dois activer l'étape suivante. شنو هي l'étape اللي موراها هي x3. هنا فين كاين المشكل؟ هنا هذه ما غاديش تخدم لك هذه. علاش؟ لاحظوا معايا. Pour activer x2 je dois avoir x3 et c3. Pour la désactiver je dois avoir x3. اذا هنايا راه هاد x3 داخله عندي في لاكتيفاسيون وفي ديزاكتيفي ديزاكتيفاسيون. سيتادير انا فاش تكون عندي x3 غنديزاكتيفي وخصني نسير c3 باش اكتيفي. دونك هذه راه ما خصهاش تكون. هنا تكون عندي نفس عندي هاد x3 هنا في لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ما خصهاش تكون سي كونتراديكسيون. كيفاش غادي نحلوا هاد القضيه هذه؟ هاد القضيه غادي نحلوها باش لحقاش هاد x3 ما خصهاش تبقى.
هنا اش غنزيدو؟ يمكن لنا نزيدو اون اوتر ايتاب هنا غنسميوها 5 عندنا الحق نزيدوها سي اون ايتاب سون اكسيون ولكن ا كونديسيون بان تكون لا ريسيتيفيتي اللي موراها تكون واحد لا ريسيتيفيتي كونديسيون توجور فاي ايكال 1. دونك لا درنا هاد القضيه هادي غادي نحلوا المشكل غنحلوا المشكل في البراتيك حقاش تقدر تبان لك هذا الشيء في التيوري هو هذاك ولكن في البراتيك فاش غادي دير البراتيك راه ماشي يخدم لك هذا الشيء. دونك لا درنا جبنا اكس ليطاب 5 فاش نزيدو ليطاب 5 شنو غيتبدل في لي زيكواسيون. دونك اكس 2 هي اكس 1 اي دي بارتيكل اي ا بلس دابا شكون اللي ولا عندي ليطاب بريسيدونت ما تكونش عندي اكس 3 انا تولي عندي اكس 5 سي بار ما بقاتش عندي اكس 5 وهاد ليطاب توجور فغي ندير في بوا سي دايرها توجور فغي غنخلي نحيدها. دونك هي اكس 1 دي بارتيكل اي ا او اكس 5 في ليطاب دو ديزاكتيفاسيون نتاع 2 تلقى لي اكس 3 هي ليطاب اللي موراها. اكس 3 شنو هو عندي؟ بو اكتيفي اكس 3 خاصني اما ناكتي بو اكتيفي اكس 3 خاصني ناكتيفي اكس 2 وهاد لا ريسيبتيفيتي بي سوا فري c'est-à-dire x2 et b. دونك بور ديزاكتيفي اكس 3 عندي اما غتخصني ناكتيفي اكس 4 تكون عندي لاكتيفاسيون ديال اكس 4 ولا تكون عندي لاكتيفاسيون ديال اكس 5 c'est-à-dire ديال اكس 4 x4 plus c'est-à-dire x4 ou x5 x4 activation de x4 باش اكتيفي x4 خصني اكتيفي x3 et c x3 وتكون عندي c فغي c'est-à-dire x3 et c هذه x4 pour la désactiver عندي هنا l'étape suivante هي 1 c'est-à-dire ستكون عندي x1 لا كانت عندي x1 اكتيف اوتوماتيكمون راه x4 اي ديزاكتيف. دونك هادشي هو اللي كاين هنا. تتبقى لي هاد x5 حتى هي خصني نزيدها حقاش راه ولات عندي في الكراف 7 x5 ليطاب 5 هادي عاد جبتها شنو هي بور اكتيفي 5 خصني اكتيفي 3 x3 وتكون عندي لا ريسيتيفيتي سي بار فري c'est-à-dire x3 et c'est bon. Pour la désactiver, je dois activer l'étape suivante de 5 il y a 2. Yeah. Donc l'étape, oui, l'étape c'est x2. Donc, نعاودو نشوفو هاد واش ما درناش شي خطأ. Donc الآن هي initialisation. L'activation de l'initialisation ou X. Ah oui, X4, X4 et D. Sa désactivation, c'est l'activation de X2. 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 L'équation de son activation. Donc, il y a X1, c'est-à-dire X1. Et des particles EA ou x5 l'équation ajoutée هاد l'étape ajoutée كندير هاد l'étape عزناها دونك شفنا علاش عزناها x5 et 1 حيدو 1 donc c'est x1 et des particles EA ou x5 la désactivation donc l'équation de désactivation de x2 c'est x3 مزيان هنا. Donc x3 c'est l'activation se fait par x2 et b. La désactivation se fait par x4 ou x5. Donc x4 l'équation d'activation il y a x3 fois c. Donc la désactivation de x4 se fait par l'activation de x1 donc il y a le x5 c'est-à-dire l'étape des zna l'activation de là se fait par x3 fois et c bar et
la désactivation du reste se fait par x2. Donc, هذا هو la solution de la première question. Donc, ردوا البال ملك القضية اللي كانت عندنا. بعد ما جاوبنا على la première question, qui est la deuxième question, établir le schéma complet de montage en utilisant les bascules GKH 74-73 ou 74-76 et ajouter des LED aux sorties pour tester les actions. Donc, ce schéma normalement, شنو غنديرو باش غنديرو هذا الشيما؟ خاصنا نابليكيو هاد لي زيكواسيون هادي. غنديرو الجي كا وغنديرو شحال عندي تكون عندي 5 نتاع لي باسكول، 5 ديال لي باسكول جي كا، وكل x1 x2 وكل باسكول غتكون عندي الجي هي ليكواسيون داكتيفاسيون نتاع ليتاب، والكا هي ليكواسيون دو ديزاكتيفاسيون. كل باسكول عندها تتمشي مع ايتاب. دونك هاد نورمالمون غادي نحاول ندير واحد اللايف غادي ندير فيه الكابتور ديكرون وغادي نخدمو مزيان، ولكن خاصكم صيفط لكم لو لين تاع تيليشارجمون تاع ايزيس، خاصكم تكون عندكم ايزيس، وغادي ندير واحد اللايف. هاد اللايف غادي نديروها باش نديروها كيفاش نصاوبو هاد الشيما في ايزيس. دونك هادي حتى الليل وهذا نقدم نديروه. دونك troisième question, calculer les valeurs de résistance à Swagir. Donc, calculer les valeurs de résistance à Swagir. فيها واحد لاستيج، ولكن هاد لا كيستيون راه نورمالمون راه ناقصه، خاصهم يعطيونا واحد دي دوني ما حنا نشوفوا شنو كيفاش غادي نحلوا هاد لا كيستيون. Donc, la troisième question est calculer les valeurs de résistance Swagir. C'est-à-dire شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بأننا غادي نحطوا ajouter des LED aux sorties pour tester les actions. C'est-à-dire قالوا لنا بأننا غادي نحطوا les LED pour tester les sorties, c'est-à-dire les sorties ديال X1, X2, X3, X4, X7. Normalement شنو غادي يكون عندي في X2؟ La sortie de X2 خصها نورمالمون actionner les actions اللي كاين liées à l'étape 2. Donc ولكن حنا باش نديرو لا سيمولاسيون قالوا لنا نزيدو دي LED، غنديرو دي LED، ولكن هاد الليد خاصها تكون نورمالمون بوغ لا بروتيكسيون خاصها تكون اونسيري معاها واحد ريزيستونس. دابا لا كيستيون هي قالوا لنا كالكولي لا فالور دو سيت ريزيستونس ا اجوتي اونسيري افيك لي ليد، ولكن هنا راه ما عطاوناش باش نديرو هادشي خصنا نخرجو، خصنا يعطيونا لي طونسيون دو سي دي ليد، حقاش عندنا لي ليد راه ما عندناش طونسيون وحده دو سي وحده، حقاش ليد روج. حقاش دابا لا جيتي تقلب حتى في جوجل نورمالمون يخرج لك واحد لا كورب اللي فيه لي طونسيون دو سي ديال ليد. ودونك هاد لا كورب هادي تيعطيونا كل ليد عندها واحد طونسيون دو سي، سيدير ليد روج تيقولوا لنا بان بوغ شنو نورمالمون حنا خصنا، قال لك اسيدي خصنا حنا كاع الكورون اللي هنايا، هاد الكورون هذا خصنا ليميتيوه ا 20 ملي امبير. دونك نتوما خذوا هذا الشيء اللي تنقول لكم دابا، هاد الكورون هذا غادي خصو يكون اي ايتيغال 20 ملي امبير. دونك je dois calculer cette résistance pour avoir le courant est égal 20 milliampères. Mais pour LED rouge, pour avoir 20 milliampères, la courbe de LED rouge, 20 milliampères correspond à 1,93. Mais pour LED verte, 20 milliampères correspond à 2,93.
17 volts. Pour LED bleu, 20 mA correspond à 3,82 volts. Donc, باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون خصهم يقولوا لنا بعدا فينا الليد غادي نخدموا. لحقاش الا كنتي خدام بالليد روج راه ماشي بحال اللي خدام بالليد فير، ماشي بحال اللي خدام بالليد بلو. كل وحده عندها واحد لا طونسيون دو سوي ديالها. حنا باش ما نصدعوش راسنا بهذا هذا غادي نقول لهم باننا خدامين بالليد روج. ياك ليد روج نديروا لهم لا طونسيون دو سوي ديالها في دو سوي est égal نقولوا بان 1,93 volts. Pour 1,93 volts, je dois avoir un courant de I est égal 20 mA. عقلوا نتوما على هادشي. V de seuil 1,93 والإي خصها تكون 20 ملي أمبير. هادشي ليد روج. لا عطاوك الليد فيرد غنقولوا ها الليد فيرد واش حنا غادي نحفظوا هادشي كامل؟ أنا غنحفظ غير الليد روج. أنا نقول له أنا خدام بالليد روج خصها تكون عندي 20 أمبير. لا عطاك الليد فيرد قول له يعطيك الطونسيون دو سوي. لحقاش لا ريزيستونس هنا كيفاش نحسبوا هاد لا ريزيستونس؟ غنحسبوا هاد لا ريزيستونس لا لوا ديما. شنو عندنا؟ هنا شنو كاين عندنا؟ في سي سي. هنا لا طونسيون دو سوي و اي خصها تكون عندنا 20 ملي أمبير. دونك ار اي la tension au bord de résistance est égale à VCC moins la tension de seuil. À la barre 1, donc il y a VCC moins la tension de seuil على le courant souhaité. Le courant souhaité هو 20 ملي أمبير. وغادي نخدم هادشي. دونك VCC هي 5 ناقص قلنا بان لا طونسيون دو سوي اللي غادي نخدمو بوغ ليد روج هي 1,93 على لو كورون سويتي اللي هو 20 ملي أمبير. هذا تيعطيني فاش ندير هذا تعطيني شحال؟ تعطيني 153 فاصلة 5 أوم. انا باش هذه هي لا فالور كالكولي، ولكن باش نخدم انا ما خصني نورمالمون خاصني نزيد عليها هذه شويه. نشوف ما خصنيش ندير القل. لا بتقل نورمالمون راه بتقل من هاد ريزيستونس غيطلع لي دونك بلا بتقل من هاد ريزيستونس غيطلع لي الكورون. دونك خصني ناخذ لا فالور اللي عندي هنا لا ريزيستونس اللي عندها واحد لا فالور كبيره من هاد 153. دونك هادشي اللي غديرو لاحظتوا لكم نفس لا كيسيون. هذا هو هادي نقول له بوغ فاش بغيت تجاوب خصك تقول بوغ ليد روج. حقاش لا بوغ ليد فات هاد الار غادي تغير. حقاش انا طونسيون دو سي باش تكون عندي 1.93 تولي عندي 2.17. دونك هذه هي لا كيسيون لا ريبونس على troisième question. دونك دابا غادي نكونوا سالينا لا كوريكسيون نتاع ليكزيرسيس اللي كنت عطيتكم. دونك خصكم تعرفوا بان هاد لي سيونس اللي تنديروا راه هما محسوبين في لافونسمون. دونك راه فيروس كورونا مابغاش يخلينا غادي نحبسوا القرايه ديالنا. دونك سوايي سيريو وتبعوا معايا هادشي. ولا كان شي حاجه راني دائما انايا دابا راني ديسپونيبل دائما. ودونك بالنسبه لايزيس غادي نشوفوا نقد نحاول ندير واحد السيونس اللي غتكون لايف وغنخدم فيها في لوجيسيال ايزيس. وغادي نحاول ندير هاد غادي نجاوب على هاد غندير فيه هذا نجاوب فيه على هاد ليكزيرسيس. سيتادير غادي ندير هاد لوكال اللي خرجتنا هادوك لي زيكواسيون تاع لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون اللي خرجنا في هاد ليكزيرسيس هادي وغنديروا لهم ابليكاسيون على ايزيس. دونك الله يعاونكم وبقاو في ديوركم.